السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبنا ومتابعينا الكرام، متابعين قناة عالم العطارة والأعشاب. فصل الربيع وتحسس الربيع والتهابات القصبات الهوائية والكحة والسعال الجاف وأزمة الصدر وضيق التنفس، كل ده بنحس بيه في الأيام هاي. وكل سنة وانتم طيبين، يعني مش معظم الناس ولكن غالبية الناس بيكون عندها تحسس من الربيع، من الأزهار، من كذا. ففي وصفة مهمة جدا وجميلة جدا هتعجبكم كتير، يا ريت تجربوها. ممتازة وهايلة، ولكن لها بعض التحذيرات. انا حبيت اقول تحذيراتها قبل ما اقول على الوصفة نفسها، عشان خاطر برضو في ناس ما بتكملش الفيديو للاخير. في حالة سيولة عالية في الدم، في حالة الإقبال على عمليات جراحية، نزيف الدم المستمر، يعني ما ناخدش الوصفة دي لأنها هي بتعمل سيولة في الدم وبتفتح الشرايين، بتفتح الشرايين وبتعالج تصلب الشرايين. في حالة الحمل والرضاعة كمان لازم استشارة الطبيب. جيد جدا، وصفتنا سهلة وبسيطة، وشوفوا معايا المكونات بتاعتها إن شاء الله. مكونات وصفتنا مجموعة هائلة جدا من الأعشاب، عبارة عن بذور الشبت، ورق الجوافة، زهور الخاتمية، ورق الزعرور، والبابونج. تمام. دول هم خلطتنا النهارده، وصفه ممتازه جدا، هايله ممتازه. من خصائصها ومن اهم خصائصها مثلا الخاتميه بتهدي الكحه والسعال نهائيا، بتعالج حساسيه الصدر والتهاب القصبات الهوائيه. ورق الزعرور بيعالج تصلب الشرايين وضيق النفس وممتاز جدا. البابونج كمان بيساعد على الارتخاء وبيعالج حساسية الصدر والقصبات الهوائية. بذور الشبت عالمية عالمية في علاج الكحة والسعال، هي وورق الجوافة ممتازة جدا، يعني بصراحة هتشوفوا عليها الخير. يا ريت تشاروا الفيديو، خلي الكل يستفيد منه. ربنا يجعله في ميزان حسناتنا وحسناتكم ان شاء الله. كل ما عليك تخلط المكونات دي كلها مع بعضها مقادير متساويه، بتاخد منهم مقدار معلقه، بتحطها في كاسه فاضيه، بتصب عليها الميه المغليه وتغطيها وتتركها لمده 10 دقائق وتشربها. ولو حبيت تغليها بتغليها غلوه بسيطه جدا جدا، وتغطيها وتتركها بعد ما تطفي عليها النار لمده 10 دقائق تنقع مظبوط وتشربها. بالليل، يفضل بالليل لانها بتساعدك على الارتخاء، بتنيمك، بتحسسك براحه نفسيه هايله جدا جدا. لو ما انتش عارف تنام من الكحه والسعال هتعرف تنام، هتشوف عليها الخير ان شاء الله. حبايبنا يا ريت تشاروا الفيديو، تعملوا حركه اكسبلور، تعملوا كل اللي تقدروا عليه، خلوه يوصل لناس كتير، خلي الناس تستفيد منه، وربنا يجعله في ميزان حسناتنا وحسناتكم ان شاء الله.